السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان امكم كلها تكون على خير وبخير ان شاء الله. المهم هاد لا كيستيون بزاف اللي ما عرفوش يخرجوها في الجروب اللي سميتو لامسا بريباي فلوغ. دونك بحال سميت لاشين جروب فيسبوك اللي كنخدموا فيه، كنحطوا فيه دي زيكزارسيس لي لايف وكنخدموا فيه. الوغ اللي بغى يلتحق بينا مرحبا بكم في الجروب لامسا بريباي فلوغ. لو لين نحطو في لا ديسكريبسيون. داكوغ. دونك بوغ هاد ليكزارسيس اللي بزاف اللي ما عرفوش يخرجوه، هو اكزارسيس اللي هو ساهل. لاستوس هو انه تكونوا كتعرفوا لا تيرم شنو كيعني وتكونوا ضابطين المقاومات. جميع المولدات المكتفات الوشيعات اللي ما تفرجش على الفيديو يتفرج فيها. الوغ عندنا هنايا اون كونسيدير لو سيركوي الكتريك دو لا فيغور سويفونت ان ريجيم بيرمانون. دونك اول حاجه لو مو كلي هو لو ريجيم بيرمانون. نجي انا هنا وهندير لكم ريجيم بيرمانون. شنو كيعني هذه بيرمانون؟ فاش كتكون عندي كيكون عندي كوندونساتور مكتف كوندونساتور صافي، فهو في هذا لو ريجيم بيرمانون كيولي كوم ان انتربتور اوفر. صافي، الا كانت عندي بوبين يعني واشعه، بوبين ندير كتكون بحال فيل خيط. دونك هادو ديجا قلناهم وعاودناهم وقلناهم وعاودناهم في لي فيديو اللي فاتوا في لافي ديال الفيزيك، دخلوا تفرجوهم في لاشين انا دايرهم في البلاي ليست. داكوغ. دونك هنا انا غادي نعوض. انا سمعت ريجيم بيرمانون، دونك غنجي نعوض هذا باش انتربتور اوفر. ها هو، ها انا انتربتور اوفر، ها انا صافي. دونك انا كنعرف بانه وشنو خصني نعرف الثاني. كنعرف بان الا كانت هاد الاو وهاد الاو بحال يعني عندهم لا ميم فالور. هنا نسيت ما حطيت لكمش بانه الاو تيكال 100 فولت. ها هي، لا حطيتها دابا، ها هي. ومبلعني هنا عطاوكم هاد السي باش يدوخوكم. دونك انا كنعرف بان هاد الاو وهاد الاو هي نفس الاو فاش كيكونوا على التوازي. الوغ كو هذا غادي يولي على هاد الشكل. غادي نحطو نخليكم كتشوفوا هذا. دونك نتوما عندي هذا ريزيستانس دونك هذا عندي كوندونساتور. هانتو سي ار او 2 او 1 هيولي على شكل ماذا؟ قلنا هاد او 1 و او 2 كتولي او وحده. الوغ ها هي او ديالي، وتبقى عندي هاد الريزيستانس وهاد الريزيستانس ار عادي بشكل عادي جدا. وعندي هذا ان انتربتور اوفر. دونك انا في الريجيم بيرمانون. الوغ لو كورون غادي هنا بلس هنا الموا. دونك لو كورون غادي يخرج لي من هنايا، هيدور هيجي لهنا وهيجي لهنا، هيجي لهنا غادي يلقى انتربتور اوفر يعني هادي ما كايناش. دونك كتبقى عندي غير هاد الداره. غنديرو قانون اضافيه التوترات اولا قانون بوي ديريكتومون اللي هو او هي لا سوم ديال لي او على لا سوم ديال لي ار بلس لا سوم دي ار بريم. دونك اي شحال عندي من او؟ عندي وحده. شحال عندي من ار؟ هي ار بلس ار اللي هما ديفيرون، اللي هما بحال هنا ار تيغال 10 اي ار تيغال 10 10 اوم. دونك هنا هي 2 ار الا كانوا هادو بحال. دونك او سور 2 ار ونكمل هنا. دونك اي تيغال او sur 2 R, d'où I, application numérique. Le E اللي هي نعوضوها ب 100 فولت، لا فالور ديالها 100 فولت جوج، والار اللي هي 10 اوم في 10. دونك هذا 10 على جوج هي 5 امبير. وهذا هو الجواب الصحيح. دونك الجواب الصحيح هو 5 امبير. الوغ خصكم تفهموا بانه هنا لاسوس اللي كاين هو ان الاو 1 والاو 2 اللي كانوا على التوازي، فان القاعده ديالهم هي انه كيكونوا بحال. عندكم لي ريزيستانس، عندكم كوندونساتور بانه لو تيرم اللي هو مهم جدا لو موكلي هو ريجيم بيرمانون اللي خصكم تكونوا كتعرفوا هاد القاعده هذه.
دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الشيء وهذا السؤال يكون باين بزاف، ونتلاقاو في سؤال اخر ان شاء الله. نهاركم مبروك.